البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ توحشتكم بزاف بزاف بزاف. اليوم عاوتاني جيت لدومو، ايوا معايا العائله، معايا اختي العزيزه وليداتها، توحشوا بزاف، جاو عندي، داكشي علاش غبرت عليكم. ايوا خارجين نتساراو شويه، قلت علاش لا نشارك معكم النهار ديالنا كيف داير. نصايب معكم واحد الكيك حلوه كريم اللي زوينه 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 ولذيذه بزاف وسهله وكتجي غزاله. كنحتاجو في هذا الكيك 3 البيضات، 2 خمارات، هذه عندي الوزن ديالها 16 غرام، يعني كتحتاجو 2 خمارات دوك ديال 7 غرام 7 غرام. فانيلا، الكاكاو المور كنحتاجو 2 معالق كبار، كنحتاجو الكاس ديال السنيده، كاس ديال الزيت، وبنفس الكاس اللي عبرنا به سنيده والزيت كنعبروا به الدقيق، يعني كيعطينا 2 كيسان ديال الدقيق. وراكم عارفين الخل الابيض انا ها قرب يسالي، كنستهلكو انا غير في ليكيك. هرست البيض، هرست انا 3 البيضات، غنزيد عليهم الفانيلا، كنزيد عليهم شويه ديال الخل الابيض، وكنزيد عليهم سنيده. كنطرب مزيان البيض مع سنيده حتى كيولي الملمس ديالو يعني رطب ملس. هذيك الساعه غنضيف ليه المقادير. راه هذا هو السر ديال الكيكه البنات، اللي ما كتصدقش ليه كيكه راه ما كيطربش البيض مع سنيده بزاف. راه فاش كطربي سنيده مع البيض مزيان راه كتصدق لك. المهم انا نطرب وغنرجع معاكم. ودابا البنات من بعد ما طربت هذا البيض مع السنيده، شوف كيجي كيتضاعف الحجم ديالو، وكنكونوا درنا السنيده مزيان. دابا غنضيفو كاس ديال الزيت، غنكمل على التطراب ديالي. البنات غنضيف الخميره على الدقيق، وغنشعلو الفران على درجه حراره 180 تيسخن لينا الفران من الفوق ومن التحت. ودابا غنبداو نضيفو
غنبداو نضيفو في الدقيق شويه بشويه. ندير بحال هكا، نخلطو في الاول غير هكا بلا ما نخلط، بلا ما نشعل الضرة. نضيف الدقيق باش في الاخير وغنضيف معايا البنات هنايا 2 معالق كبار ديال الكاكاو قبل ما نكمل الكميه ديال الدقيق، باش الشيء الا جاني هو هذاك ما نزيدش مازال الدقيق. درت هنا 2 معالق كبار. انا كنحتفظ باش ما يدخلش ليا البرد وما تكبش. دابا غنكمل عاوتاني غنخلطها هكا. ولا جاتكم ثقيله البنات ضيفوا لها شويه الحليب غير باش تخفف ليكم. صافي نبقى نخلطها بحال هكا. من بعد غنخدم الطراب ديالي. زدتها مازال الدقيق جاتني ثقيله شويه، خففت بالحليب، زدتها شويه الحليب. صافي دابا الكيك ديالي ها هي واجده. ها يعني ما تخافوش الا جاتكم ثقيله ديروها غير زيدوا غير الحليب. صافي شديت المول ديالي، درت ليه الدقيق، درت ليه الزبده والدقيق. دابا غنكب فيه الكيك. صافي غنكمل بحال هكا. صافي غندخلها للفران على درجه حراره ديك 170 هكاك من الفوق ومن التحت. ودابا غنصايبوا الكريمه البنات. الكريمه اللي كنحتاجو فيها الكريم شونتيي اللي غبره، وكنحتاجو لدانيت فلون، وكنحتاجو للحليب. انا هاد الحليب هادي ماركه اخرى حيت كنت دايره درتو في الفريغو هو ودانيت. المهم هاد العلبه فيها 150 غرام. ها هي 150 غرام. هاد العلبه ديال 150 غرام كنديرها مع 2 دانيت وكاس ديال الحليب اللي ما عامرش. وغندير نصف الكميه ديال هاد العلبه اللي فيها تقريبا 75 غرام، غنديرها مع 1 دانيت ونص كاس ديال الحليب. دابا غنجي غنضيف هاد الكريمه. نضيف عليها دانيت. راه كيجي واحد المذاق رائع في الكريمه، ما محتاجين لا ديروا نكهه لا حتى شي حاجه، ما محتاجينش انكم تنكهوها كاع ولا ديروا دوك الملونات اللي فيهم نكهات. لا، الا غديروا شي ملون ديروه بلا نكهه. هاد ديجا هاد الفلون اللي كنديروا فيها كيعطيها واحد المذاق اللي خطير. صافي انا نبدا معكم غير بهاد الكميه بحال هكا. انا هاد الحليب راه كنت دايراه في الفريغو غنعمر. اوبس
المهم ما غاديش نخوي هذا الكاس كله حيت عامر بزاف، خاص يكون غير حتى لهنا. صافي خليت هذاك الطرف اللي مثلج هنايا، وغنزيد هاد نص ديال العلبه. هاد نص علبه غنزيدو معها واحد طانيط فلون. هاد الكراميل ضروري هو اللي تنزلو. صافي وكنضيفها نص كاس ديال الحليب. غنحاول غير ندمجهم مع بعضياتهم. ندمج كلشي هنايا، متبقاش عندي ديك الغبره. من بعد دابا غنكمل. دابا غنبدا نطلع في الكيك ديالي، ما ديوش عليا. دابا غنبدا نطلع في الكريمه. غندير دابا هاد الكريمه غنديرها في الثلاجه، غنخليها تبرد. بما طابت ليا الكيك ديالي غنجبدها، غنقسمها معاكم ونسقيوها ونعمروها ديك الساعه بالكريم. من بعد ما خرجت الكيك ديالي من الفران، ها هي راه وجدات. كندخل فيها العود بحال هكا، ها هي كيخرج ليا هكا نقي، يعني انها راه طايبه. المهم غنخليها دابا واحد شويه تتبرد. ما كتبرد لينا الكيك، ها راه جات منفوخه تبارك الله. انا كندير غير مول ماير، ما كيعجبنيش مول كبير. كنجيبوا الخيط ديال السنان، كيعجبني هو اللي نخدم به. صافي كنجي كناخذ العبار اللي بغيت، كندورو عليه بحال هكا على العبار يكون مقاد. هذاك الشيء علاش من الاحسن ما تحطوهاش فوق الطبسيل اللي يكون غارق وتبغيو تصايبوها، حطوها فوق شي حاجه اللي تكون مسطحه. صافي صافي كنبداو نقطعو هكا. راه كنخالفوهم. الطريقه راه ساهله بزاف، الطريقه ساهله غير كنخالفوهم وكتقطع مقاده. غنحط هاد الطاج وغندوز للطاج الثاني حتى هو. صافي نشوفوها كامله واش مقاده. ماشي صافي. هاد الجزء راه درتو شويه رقيق، ماشي مشكل. الجزء اللي غيتقطع لكم ديروه الفوق.
صافي. وبقى عندي هذا الجزء غنحطهم، غنخليهم بحال هكا، غنخليهم يبردوا شويه، وغنصايب دابا السيرو اللي غندير فيه كاس ونص ديال الماء مع معلقه كبيره ديال القهوه وجوج معالق ديال السكر ولا 3 المعالق على حسب كل واحد والحلاوه اللي كيبغي، باش نسقيوها عاد نبداو خدامين فيها. ديالي هزيت المورسو اللي الفوق حيت جا من فوق، هو اللي حطيت لتحت وخليت لتحت باش يجيني الفوق ديالها مسطح، خليته ها هو اللي غندير في الفوق، وهذا اللي تقطع ليا منه شويه غنديرو الوسط. صايبت باش نسقيها القهوه مع السكر. ايوا صافي دابا غنبدا نسقي. ها هي الكريمه ديالي واجده، ها هي كتشوفوا فيها راه عاقده. صافي دابا حيت بردات ليا وبقات سخونه غنسقيها مزيان باش تبقى هشيشه، ماشي تحط في الثلاجه والكيك يقسح. نديرها هكا باش غير ديريها في الفرن كتذوب. والبنات الا غتسقيو، الا كانت الكيك سخونه سقيوها بالسيرو يكون بارد، وإلا كانت بارده سقيوها بالسيرو يكون سخون، وإلا كانت سخونه السيرو يكون بارد، ديما العكس. المهم كنحس بيا انني راني سقيتها مزيان. غنجي دابا غنبدا نوزع الكريمه، ما غاديش نحطها في بلاصه واحده، غنوزعها هكا. صافي ونبدا خدامه. الكريمه راه كتجي رائعه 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 بزاف، ما كيجيش فيها داك المذاق باسل ديال غير الكريمه هكاك، بالعكس. نزيدو شويه معزه. صافي نديرها تكون متساويه باش ما تجيناش جهه مايله جهه طالعه. انا بانت لي هذيك. دابا غنجي دابا غنهز هاد النصف اللي رقيق شويه، هو اللي غنحط هنا. تشوفوا هنا واحد الجهه طارت، ماشي مشكل، احنا رجعناها. صافي غنجيو غنسقيوها حتى هي، غنلصقوها مزيان على اختها. المهم انا هذه هي الطريقه ديالي باش كنصايبها، وتختلف الطرق ولكن كتجي لذيذه.
حتى هاد الجناب حيت هما كيبقاو ندوزو عليهم شويه صافي. اي بلاصه تبان لينا باقي ما درناش لها ندوزو عليها صافي. نديرو لها نفس الطريقه عاوتاني، نشدو الكريمه وندوروها عليها، حيت فاش كنديرو لها السيرو ما كتبقاش تلصق لينا الكريمه. اللهم ندوروها عليها كامله كتجينا الطريقه سهله. ماشي مشكل الا دارت لكم الكريمه هنا في الجنب، حيت مازال غندوروها عليها، يعني حتى الجناب ديالها غدار لهم الكريمه. دابا لينا شي جنب نازل نعمرو باش يجي بحالو بحال الجزء الاخر. صافي دابا غنجي غنحط هذا نحطو على هذا الشكل. صافي غنشدوه غنثقبوه غنثقبوه حيت هذا الجزء التحتاني شويه شاد فراسو. غنثقبوه باش نسقيوه حتى هو. انا حتى هذا الفوق واخا كاين اللي ما كيسقيش، انا كنسقيه باش تجي كامله بحال بعضياتها، تجي كامله هشيشه، ما تجيش فيها بلاصه رطبه وبلاصه لا. دابا غنسقيو انا تعمدت انا نخلي الفيديو باش تشوفوا الطريقه مزيان، تشوفوا الطريقه يعني من الاول ديالها حتى الاخر باش ما تفوتكمش شي لقطه. صافي هاد الجوانب كيبقاو قاصحين نعمرهم. ودابا غنرجعو نديرو الكريمه من الفوق، ولكن عاوتاني غنوزعوها مزيان.
صافي فاش كديروا هاد الطريقه كتوزعوا الكريمه ما كتبقاش تفرتت لكم الكيك. المهم حنا غنضيفوا الكريمه باش تجينا متساويه. صافي دابا غنحطها في الثلاجه تبرد. من بعدها قديتها جات كامله متساويه. دابا غندخلها الثلاجه تبرد ليا مزيان ومن شامل الفريغو حتى شدات غير فراسها شويه باش نكمل ليها في التزيين. جبت هذيك الكريمه وغنبدا ندير لها هنا في الجناب، غندوزها عليها كامله هنا في الجناب. نحاول ندير هذا كامله. المهم نكملها كامله بهذه الطريقه. وكملنا الكيك ديالنا على هذا الشكل، صايبتها كامله ما خليت فيها حتى بلاصه. دابا غندخلها المجمد نخليها فيها ليله كامله. من بعد ان شاء الله غدا في الصباح نطلع. مشيت تقديت خديت هادشي كامل ديال البنيتات الصغار ديال لي كيك ديال البنيتات. هادو خديتهم باش نزين بهم. غنبدا بهادي. هادي اللي غنجيبها هنايا الوسط. هادي راه كتكال. المهم اللي ما عارفينش هادي راه دايرين فهاد التصويره، ولكن هي راه كتكال دايره بحال العجين. المهم غناخدو سباتيل ديالنا غندوزو عليها هكا، غير غنلصقوها مزيان باش تجي مقاده. صافي وغنزينها بهادو، يعني كل واحد غيزينها كيف ما بغى.
كتبقى لي الحريه. انا غدا لواحد الصديقه ديالي يلاه ولدات بنيه، وقلت علاش لا نزينها على هذا الشكل. المهم كاينه هنا الكريمه، ما محتاجوش تلصقوها بشي حاجه، يعني راه كافي. صافي نكمل بحال هكا بهاد الزواقات. كيبقى البنات الزواق كل واحد كيف ما بغى. انا ما كنقولش لكم يعني شنو غديروا، ولكن كل واحد والطريقه اللي كيحب يزين بها. صافي وكملت التزيين ديالها على هذا الشكل. بعد ما كملت الحلوه ديال الكريم ديالي، كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم اللي جات على هذا الشكل. يعني درت لها زواق عادي، انا ماشي بروفيسيونيل في هادشي، ولكن راكم عارفين ضروري الانسان يبتكر شويه، وجات فيها. كنتمنى الا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش الاشتراك معايا اللي باقي ما مشتركش، وما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم ولي كومونتير اللي كيزيدوا يحفزوني. كنواسي عليكم.